Alors, l'eczéma ديال le nourrisson. L'eczéma ديال le nourrisson, on a plusieurs choses. La première des choses, c'est que يمكن يكون عندنا غير une dermatite atopique. واخا la dermatite atopique، نقولها ونعاودها، راه ماشي مرض ديال الحساسيه. La dermatite atopique ما هياش حساسيه، غير كان la dermatite atopique يمكن لها تاغرافا بالحساسيه، d'accord؟ Très bien. داك الساعات هو ملي داك la dermatite atopique ما كان le pédiatre ولا le dermatologue كيعطي الدواء، كتبرا النوبة الاولى، غير كيحبس الدواء كيعاوتاني يرجع داكشي، النوبة الاولى، النوبة الثانيه، النوبة الثالثه. ديك الساعات كنسالوا راسنا واش هاد la dermatite atopique elle n'est pas aggravée par une allergie. داك الساعات هو فاش حنا الطبا ديال الحساسية كندخلوا en scène، تنقلبوا على une allergie. ملي تيكونوا الدراري صغار بزاف بزاف، تنقلبوا على اول حاجه، ملي تيكونوا vraiment nourrissons، تنقلبوا على un problème d'allergie aux protéines de lait de vache، d'accord؟ حيت داك l'allergie aux protéines de lait de vache حتى هي يمكن لها تعطي un eczéma qui est assez sévère، اللي تيكون مجهد شي شويه. ملي تيكبروا شوية ديال الدراري، c'est toujours le même principe، c'est-à-dire que l'eczéma تعالج نوبه، جوج، ثلاثه، ما قدرناش نعالجوه ولا تيتعالجوا كيعاوتاني يرجع، تنقلبوا على الحساسيه. داك الساعات كنشوفوا واش تطورت فينا حساسية ديال حتى les allergènes respiratoires، c'est-à-dire que حساسية ديال الغبرة حتى هي يمكن لها تعطي un eczéma. عندنا الحساسية ديال المواد الغذائية حتى هي يمكن لها تعطي un eczéma. وعند donc le grand enfant ديما كنهضروا عليه un eczéma de contact، c'est-à-dire شي حاجة اللي كيدهنها، اللي كيصلحها في الذات ديالو، اللي كتصلح له sa maman في الذات ديالو، حتى هي responsable d'un eczéma. Donc on va faire des tests selon les différentes substances. وهادوك les tests, ça va être des prick tests pour tout ce qui est allergène respiratoire, donc الحساسية ديال الغبرة، الشجر، النوار الى اخره. غادي نديروا les patch tests الا كان des crèmes اللي كندهنوا. Voilà، donc هادو هما les examens كلهم اللي كنديروا، et à la fin غادي نقدروا نعرفوا واش حساسية فعلا ولا غير، حيت يمكننا نديروا هاد التحاليل كلها وما نجبروا حتى شي حاجه. Et au final, le diagnostic, c'est une dermatite atopique sévère. وداك الساعات شكون اللي غادي يقابل هاد les enfants؟ Ce sont les dermatologues.